هلا، كيفكم؟ اخباركم؟ اليوم انا تعبانة ودحين قررت اسوي عشرة ليمون. ويلا نبدأ. اول شي بسيب الكاسة وبعمل يا جماعة مقطع لي الليمون. انا اسوي ليمون وعسل. راح نجيب الكاسة، بعدين راح نقطع الليمون، نجيب العصارة ونحطه جوته ونعصر، بعدين نحط العسل وبعدها نقلبه وناكل. ويلا. أنا تعلمت. دقيقة وأجيكم أقطع الليمون وأجيكم. باي يا حلوين يا طعمين فراولة.